شهدت خلافات المطرب حسن شاكوش مع زوجته تطورات جديدة، حيث وصلت لخلافات بينهما إلى تحرير محاضر داخل أقسام الشرطة بالجيزة عقب طرد شاكوش زوجته وسرقة المنقولات والاستيلاء على إيصال أمانة. قالت المصادر الرسمية أن أجهزة الأمن بالجيزة تلقت بلاغا داخل قسم شرطة أكتوبر من زوجة شاكوش، وأحيل إلى النيابة العامة التي تولت التحقيق. تلقى اللواء محمد الشرقاوي مدير الإدارة العامة للمباحث اخطارا من العقيد عمرو حجازي مفتش المباحث يفيد فيه بحضور ريم صادق 28 سنة ربة منزل مقيمة داخل كومباوند شهير إلى القسم لتضررها من زوجها حسن منصور وشهرته حسن شاكوش لقيامه بطردها من منزل الزوجية منذ أيام، والاستيلاء على المنقولات الزوجية وشبكتها وإيصال أمانة لصالحها بديل مؤخر صداق. وأعلنت تأخيرها في البلاغ إملاء في الصلح بينهما إلى أنه قام بإرسال رسالة لها برغبته في إنهاء العلاقة الزوجية، وقامت على الفور بتحرير محضر له اليوم، وطلبت إثبات الحالة تحرير محضر بالواقعة وإحالة المقدم أحمد السوبر رئيس مباحث أكتوبر إلى النيابة التي تولت التحقيق.